بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعتبر الزعتر من النباتات الجبلية الطبية المفيدة، والتي أثبتت فعاليتها في علاج الأمراض بشكل طبيعي وآمن. هو من النباتات الشائعة التي تنتشر بشكل كبير في دولنا، ونستخدمه بشكل كبير نظرا لفوائده الكثيرة، وهو يتميز بطعم حار، رائحة طيبة وزكية، رائحته جميلة، فوائد مذهلة سوف نتكلم عليها بالتفصيل في هذا الفيديو بحول الله تعالى. والبارحة عملت فيديو للشعر بالزعتر، الزعتر البري. هذا هو الزعتر، إن شاء الله يكون واضح. نأخذ ملعقة طعام كبيرة من الزعتر طبعا، وبالأخير نتكلم عن الفوائد. ونضع عليها مباشرة الماء المغلي. هذا هو منقوع الزعتر. مباشرة نقوم بإحكام إغلاق الإناء حتى لا تتطاير الزيوت المفيدة، لأن بالزعتر زيوت مفيدة لا يمكن أن نضيعها. فنقوم بإحكام إغلاق الإناء، ينقع لمدة 10 دقائق، وبعد مرور 10 دقائق التحلية تكون من الأفضل بعسل نحل أصلي. إذا توفر عسل النحل الأصلي، غير متوفر عسل النحل يمكن استبداله بالسكر الأسمر أو عسل الشفاء أو أي نوع عسل، مثلا عسل السدر رائع كذلك في هذه الوصفة المفيدة. وقلت نقوم بشرب هذا الكوب ليلا قبل النوم. فوائده: يساعد مشروب الزعتر على علاج السعال الديكي والربو، وكذلك البلغم. يساعد على تسهيل خروج المخاط، يهدئ لنا الشعب الهوائية. قلت لمن لديهم أو يعانون من البلغم، وهذه مشكلة كثيرة، فقط هذا المشروب، مشروب الزعتر، يعالج المشكلة، خاصة قلت إذا قمنا بتحليته بعسل النحل. وكذلك يشرب منه بهذه الطريقة في حالة السعال الديكي قلت. ونقوم باستخدام زيت الزعتر كذلك لدهن الصدر به قبل النوم، خاصة للأطفال وكبار السن. زيت الزعتر متوفر عند العطار. وإذا أحببت عمله في البيت، الطريقة سهلة جدا، هي أن نأخذ كوب من الزعتر، ويفضل أن يكون مطحونا، يفضل. غير متوفر الزعتر المطحون، غير متوفر لديك المطحنة، سهلة الطريقة جدا. نقوم بطحن الزعتر بهذه الطريقة بكف اليد فقط، وبعدها نقوم بنخله في المنخلة الناعمة. الطريقة سهلة جدا، فقط بكف اليد بهذه الطريقة، وبعدها نقوم بنخله. قلت أن نأخذ كوب من الزعتر المطحون مع كوب من زيت الزيتون، وبعدها نقوم بوضعه على حمام مائي لمدة 4 ساعات، وبعدها يحفظ الزيت مع الزعتر، لا يصفى في برطمان زجاجي، وكل يوم نقوم برج البرطمان، يحفظ في مكان مظلم وجاف، وبعدها نقوم باستخدامه، ولا حاجة أبدا لتصفيته حتى نتحصل على زيت زعتر مركز. قلت نقوم بتدفئته ليلا قبل النوم، ودهن الصدر به ممتاز لعلاج السعال الديكي، الربو، وحتى إخراج البلغم. كذلك هذه الوصفة مشروب الزعتر
تعتبر كمسكن للألم إذا كانت هنالك آلام في الجسم لا نعرف مصدرها. مسكن رائع جدا للألم خصوصا ليلا قبل النوم. هذا المشروب ينشط لنا الدورة الدموية. هذا المشروب يعالج التهابات المسالك البولية والمثانة ويشفي من مرض المغص الكلوي، وكذلك يعمل على تخفيض الكوليسترول. رائع جدا لمن يعانون من ارتفاع الكوليسترول. المداومة على شرب الزعتر ليلا قبل النوم ممتاز وفعال لعلاج الكوليسترول. كذلك هذا المشروب يساعد على طرد الغازات من المعدة ويمنع التخمر، كما يساعد على الهضم وامتصاص المواد الغذائية. كذلك هو يطرد الفطريات والطفيليات، يقتل الميكروبات نظرا لاحتوائه على مادة تدعى الكاركفرول، وهي مادة مطهرة وفعالة. كذلك هنا هذا المشروب يعتبر مشروب قابض، حيث يعالج لنا حالات الإسهال، وكذلك لأنه يحتوي على مواد مضادة للأكسدة. كذلك هذا المشروب ممتاز ويقوي الذاكرة، وهو رائع جدا لتقوية الذاكرة. هذا المشروب خاصة عند مراجعة الدروس قلت التحلية يفضل أن تكون بعسل النحل. عسل النحل ممتاز مع الزعتر في هذه المشاكل الصحية. قلت بالنسبة لمراجعة الدروس تقوية الذاكرة، سرعة استرجاع المعلومات المخزنة وسهولة الاستيعاب. ممتاز الزعتر، أنصح بإضافته مطحونا إلى المعجنات. وكذلك مع زيت الزيتون نخلط الزعتر مطحون مع زيت الزيتون ونأخذه مع الوجبات. مفيد جدا قلت لتقوية الذاكرة. كذلك الوصفة هذه ممتازة لتساقط الشعر إذا أخذناها مشروب قبل النوم. كذلك الزعتر هنا ممتاز في علاج وجع الأسنان إذا أخذنا هذا المشروب ليلا قبل النوم. وقمنا كذلك بعمل مضمضة، أنصح بالتمضمض بمغلى الزعتر ويكون دافئ ليلا قبل النوم. ممتاز لعلاج أوجاع الأسنان، قلت خاصة إذا كانت أشياء ليلا قبل النوم والتهاب اللثة. كذلك هو يقي الأسنان من التسوس، خاصة إذا توفر لديك زعتر أخضر طازج. نقوم بمضغ الزعتر وشرب هذا المشروب، فهو يقي الأسنان من التسوس. كذلك يعالج هذا المشروب التهاب الحلق. إذا كان هنالك التهاب للحلق والحنجرة والقصبة الهوائية أنصح بهذا المشروب. كذلك هذا المشروب رائع جدا لعلاج قلت السعال بكل أشكاله، سواء الجاف أو سعال الديك، كل أنواع السعال يعالجها هذا المشروب. يعمل كذلك هذا المشروب على تنشيط النظر، يمنع جفاف العين وإصابتها بالمياه الزرقاء. كذلك يعمل على تنقية الدم، خاصة إذا قمنا بتحليته بعسل النحل وليس السكر. يعمل على تفتيت حصوات الكلى، وأنصح بإضافة حوالي ملعقة طعام كبيرة أو 50 جرام من شعر الذرة أي شواشي الذرة لهذا المشروب لغرض تفتيت حصوات الكلى، ولكن يشرب 3 مرات في اليوم من أجل تفتيت حصوات الكلى.
ولدي كذلك وصفة بالزعتر لعلاج الثآليل، لمن طلبنا مني وصفة تكون سهلة بمكونات بسيطة متوفرة في البيت لعلاج الثآليل. نأخذ مقدار ملعقة شاي صغيرة من مطحون الزعتر، يكون مطحون على شكل بودرة، مع 2 ملاعق شاي صغيرة من الفازلين أو زيت جوز الهند أو زبدة الشيا. نخلط المكونات جيدا ببعضها البعض، ونقوم بوضع هذه العجينة، عجينة الزعتر بالفازلين، على أماكن الثآليل يوميا ليلا قبل النوم، إلى غاية الشفاء نهائيا من مشكلة الثآليل. كذلك هذا المشروب يعالج ديدان البطن، يساعد على التخلص منها بشكل آمن وفعال، لأنه يساعد على طرد السموم والفيروسات الضارة والديدان التي تتواجد في الأمعاء. كذلك هو يعالج مشكلات الجهاز الهضمي وأمراض المعدة والأمعاء بشكل عام. هو مطهر طبيعي للدم، وكذلك يساعدنا على طرد الحشرات من البيت إذا استخدمنا بخاخ الزعتر، رائع جدا كبخاخ طبيعي لطرد الحشرات من البيت. كذلك هذا المشروب يساعد على ضبط وتنظيم ضغط الدم، ومع ضبط نبضات القلب بشكل سليم. فوائده كثيرة لا تحصى ولا تعد، سواء كانت للصحة أو الجمال. هذا المشروب آمن الاستخدام للرجال والنساء والأطفال فقط. الحوامل لا أنصح بأخذ هذا المشروب إلا في الشهر التاسع، لأنه يسهل عملية الولادة، خاصة إذا قمنا بتحليته بدبس التمر. بالنسبة للحوامل، المرضعات آمن هذا المشروب، يمكن أخذه وبكل أمان. الأطفال الصغار أنصح بأخذ هذا المشروب، لهم هو آمن لعلاج أي مشكلة من المشاكل التي ذكرتها، ولكن بالنسبة للمقدار أن يكون ملعقة شاي صغيرة فقط، وليست ملعقة طعام كبيرة. هذا المشروب يحتوي على نسبة عالية جدا من عنصر الحديد، له فوائد كثيرة تتمثل في قدرته على محاربة الأنيميا والتخلص من ضغط الدم المرتفع والغير منتظم، والذي يرجع سببه إلى نقص كريات الدم الحمراء ونقص الحديد في الجسم. ممتاز هذا المشروب البسيط لعلاج الأنيميا لمن لا تتوفر لديهم مثلا عسل النحل أو دبس التمر لإعداد وصفات الأنيميا. بالأخير، لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.